السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم حباباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وقت اللي يلقاكم هاد la vidéo تاعي. اليوم من مطبخ ام غزلان جيتكم بوصفة جديدة، وصفة موسكوتشو بحبة بيض فقط، حجم عائلي، تجي خفيفة، تجي هشيشة، تجي ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله تجربوها. قبل ما نبدا الوصفة نقول لكم صلوا على الحبيب المصطفى، اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا عليه افضل صلاة وسلام. شوفوا الكيكه تاعنا كيفاش تجي دايرة، تجي ما شاء الله، تجي خفيفة وهشه هشه هشه لدرجة ما تصوروهاش. نتمنى ان شاء الله تجربوها. قبل ما نبداو الوصفة نقول لكم اللي مازال ما اشتركتش تدخل دير اشتراك وتفعل الجرس، مرحبا بها. وما تنسوناش ب les j'aime خواتاتي وحباباتي. نبداو الوصفة على بركة الله. عندي حبه بيض.